معاد أحمد حسن مقدم برامج وصانع محتوى رقمي يمتلك بعض المعرفة ولكن دائم الاطلاع والتطوير. حققت أفضل مراسل تلفزيوني على مستوى الجمهورية كطالب 3 مرات. خرجت بتقدير امتياز مرتفع من قسم الإذاعة والتلفزيون كلية الإعلام جامعة القاهرة. والأهم إني قدمت حلقات رسمية على الهواء مباشرة في التلفزيون المصري كمقدم برامج. وده الانستجرام بتاعي تقدر تخش تشوف كل حاجة جوه وتاخد لك جولة سريعة. كان مهم تفهم مين اللي بيتكلم معاك عشان تتقبل الإرشاد النصيحة والتوجيه. لذلك أنا أحسن حد ينصحك ويرشدك والمفروض إنك تسمع منه. ليه؟ لثلاث أسباب. هنا دايما هيكون الهدف الرئيسي نقل التجربة، فهتلاقيني مش جاي اعرضها عليك وانا والحديد التنا والكلام ده كله. علشان كده القناة دي موجهة فقط لطلاب اعلام او اي حد نفسه يدرس الاعلام. فلو حابب تكمل معانا كحب استطلاع وانت مثلا خريج اعلام مفيش مشكلة، بس خلي بالك انه لسه بدري جدا علشان نتكلم عنها. 2. في شائعات وكلام كتير جدا وانطباعات عن الكلية دي أو كليات الإعلام كلها في مصر محتاجين نصححها أو نغيرها. وأهم الحاجات دي ودايما كنا بنسمعها هي إعلام ملهاش شغل، كلية قمة بس ألانطة، بلاش تدرسها عشان كلية صعبة، وأخيرا الواسطة والمحسوبية. كل ده كلام أنت أكيد سمعت عنه في يوم من الأيام سواء أنت جوه في الكلية أو نفسك تخشها أو تسأل حد عنه. بالتالي تلاقي الطالب أول ما يخش الكلية هو متحمس جدا وكله طاقة وحيوية. تعدي السنة يا عم تعدي التانية ويبدأ يتجه التحويل منين، انا ايه جابني هنا، انا ندمان على القرار، انا ايه اللي خلاني اختار الكليه دي، ولف بينا يا دنيا، لف بينا يا دنيا. الحاجه الثالثه وهي انك معاك شخص سالك وناجح وهيكون مبسوط دايما انه ينقل لك المعلومه ويكسب سواد وينقل لك كمان التجربه. وخلي بالك علشان صعب تلاقي حد بيعمل الكلام ده فعلا من قلبه انه يساعدك ويوفر لك معلومه او سكه او طريق ويكون هو مبسوط بالعمل ده، مش مستني منك مصلحه او مستني منك اي حاجه. لذلك دايما بتكون المعلومه اللي طالعه من الشخص ده هي معلومه موثوقه وسالكه وبتستفاد منها فعلا. ما تنساش تتفرج على الحلقة كاملة على يوتيوب واعمل فولو علشان تتابع كل جديد.